l'école, faire de la vidéo, faire des chevaux, aider de planification, soit je fais des télévisions, vraiment, faire des informations, donner les nombres de voyages, c'est une أول de poste effectif au sein des pour les maîtrises, surveillance certaines pour lesquelles il est de milliards l'effectif rendable mais effectif le nombre de total l'un des promotions privées durant les années et agent de maîtrise et كان على هو كان يطلع سؤال من وراء قال لك pourquoi l'entreprise Alphatec SA a décidé de diminuer le nombre de postes d'ouvriers non qualifiés يعني علاش l'entreprise Alpha قررت أنها تنقص من النمبر ديال les ouvriers non qualifiés علاش أن الجواب هو أن la société prévoit هادشي هذا غنلقاوه يعني غنرجعو les données غنلقاوه فيه la société prévoit d'automatiser son matériel de production d'une manière progressive
dans les 5 années à venir. Pour cela, il aura plus besoin plus d'ouvriers qualifiés et moins d'ouvriers non qualifiés. l'entreprise ولات محتاجة في الأوفريي كاليفي أكثر من لي زوفريي نون كاليفي، داكشي علاش قررت أنها تنقص من العدد ديال لي زوفريي نون كاليفي، حيتاش غتبدل أصلا غتبدل ديك الناس هادوك غتبدلهم بدي ماشين دي ماتيريال. يعني هنايا عندنا لو رومبلاسمون دو لون بار لا ماشين، يعني لا ماشين كتدي البلاصة ديال لون. داكشي علاش الانتربريز قررت أنها تنقص من اليد العاملة الغير يعني غير مؤهلة، moins d'ouvriers non qualifiés. Il a décidé de diminuer le nombre de postes d'ouvriers non qualifiés. هنايا نشوفو هادشي فين غنلقاوه. ها هو إلا رجعنا يعني هنايا في la première page غنجبرو بأن la société prévoit l'automatisation du matériel de production d'une manière progressive dans les 5 années. les 5 années يعني بحال ديال ماشين وتخرج زوفريين قسم العدد ديال الزوفريين يعني عندنا الآخر سؤال كيقول combien l'entreprise a décidé de réduire les ouvriers les données أنه 5% نقص العدد ديال الكمية question 6 عندنا أن dans les 5 années يعني على هاد ولا نمط شحال غيولي هاد الزوفريين في سنين هاد الزوفريين في أنه هو 100 يعني نقص مع شحال غينقص واش ديك 45% غينقصو ب 100 5 بوست دونك يعني 5 بوست تحيد ديك 135 بوست عطينا 165 بوست من هنا 165 Question 7. Donner des exemples de décisions à entreprendre dans le futur pour ajuster cette planification dans le cas des ouvriers non qualifiés et des ouvriers qualifiés. يعني هنا غنشوفو نعطيو des autres exemples ديال هاد les ajustements. قالك هنا dans 5 ans l'effectif des agents de maîtrise actuels selon les prévisions serait 22. يعني دابا حنايا خصنا نعرفو شحال هاد منين جبنا هاد 22 ومهم هادي غنلقاوها في المعطيات طبعا، واحنا خصنا نعرفو في الاخر كيفاش درنا حسبنا هاد 22. يعني هاد لي زاجون دو ميتريس من هنا ل 5 سنين غيوليو عندنا غير 22. غنشوف بعدا شحال كان عندنا وشنو وقع في هاد لي زاجون دو ميتريس باش غيوليو غير 22. اول حاجه غنقراو لي دوني وغنشوف هيا les agents de maîtrise, l'évolution de l'effectif actuel dans 5 ans. يعني les agents de maîtrise غيوليو عندنا 22 غيوليو عندنا 22. حنايا خصنا هاد 22 نشوفو كيفاش درنا وصلنا لهاد 22. غنشوفو les agents de maîtrise في الأول شحال كانوا عندنا، شحال كان النمبر ديالهم. ها هما les agents de maîtrise كان عندنا 30 agents de maîtrise في الأول، كان عندنا 30 agents de maîtrise. من بعد بلاتي هنا نشوفو 10 ouvriers qualifiés seront promus en agent de maîtrise. يعني 10 des ouvriers qualifiés غيوليو agent de maîtrise. يعني les agents de maîtrise غيتزادو ليهم 10 ديال les ouvriers غيتزادو ليهم، يعني غيوليو 40.
Alors ملي يوليو 40 ديك الساعة عاوتاني 5 دي زاجون دو ميتريز سيغون برومي اون كادر، 5 دي زاجون دو ميتريز ميبقاوش اجون دو ميتريز غيوليو كادر، غيطلعو لان اوتر نيفو ايرارشيك، يعني 30 غيتزادو ل 10 من بعد غيتنقصو منها 5، يعني شحال غتولي 30 زائد 10 هي 40 ناقص 5 هي 35، غيوليو 35. حنا دابا وصلنا 35، ماشي حنا كنشوفو يعني في لي دوني شنو ولاو عندنا، غيوليو 35. هاهي 30 ناقص وعندنا عاوتاني من بعد عندنا لي ديبار، مشناش يعني لي ديبار، المهم هادشي كامل كاين في لي زانفورماسيون. لي ديبار هما الناس اللي غيكيتيو لونتربريز، يعني اللي غيخرجو من لونتربريز سوا يديميسيونيو من لونتربريز ولا الناس اللي غيموتو ولا داكشي، المهم الطوطال ديالهم هو 13، يعني 30 ديال لي زاجون دو ميتريز غيمشيو منهم غيخرجو منهم 13 الناس، هادوما ما بين ليسونسيومون والديميسيون الناس اللي ماتو وداكشي كامل 13. الناس اللي غيوليو غيكونوا اجون دو ميتريز وغيوليو دي كادر هما 5 الناس، يعني غنقصوهم لي زاجون دو ميتريز هنا وغنزيدوهم في لي كادر. وهنايا عاوتاني 10 ديال لي زوفريي كاليفي غيوليو اجون دو ميتريز. يعني دابا هادو هما التحولات اللي غيوقعو على هاد لي بوست، هادو الطابلو كيريزومي التحولات اللي غيوقعو على هاد لي 4 بوست من هنا ل5 سنين. الوغ هنا قلنا 13 الناس غيكيتيو لونتربريز، 5 لي زاجون دو ميتريز غيوليو كادر، يعني نقصوهم من لي زاجون دو ميتريز غنزيدوهم في لي كادر. 10 ديال الناس غيتحيدو من لي زوفريي كالفي غيوليو دي زاجون دو ميتريز، الوغ غنقصوهم من هنا وغنزيدوهم هنا. في الاخر باش نعرفو ليفوليسيون ديال ليفيكتيف اكطويل دون 5 ans، يعني شحال غيولي عندنا ديال الناس من هنا 5 سنين، شحال غيولي عندنا لي زاجون دو ميتريز، غنديرو 30 ناقص 16 ناقص 5 زائد 10 عطينا 22، هي هادي منين جبنا دابا 22. من بعد هنا السؤال الثاني قالك كاين لي نومبر دو بوست بريفي دون 5 ans دي كادر، يعني شحال غيوليو من هنا 5 سنين لي كادر. اول حاجه في 31 12 2020 كان عندنا لي كادر، كان عندنا 40 كادر، هذا في الطابلو الاول. من بعد في الطابلو اللي وراه غنلقاو لي بيزوان بريفيزيونيل اون بوست في 2025، يعني من هنا 5 سنين هي 60، يعني كاينه ان اوغمونطاسيون ديال 20 ديال لي كادر، يعني زدنا 20 ديال لي كادر. الوغ هاد لوغمونطاسيون هادي المهم هادشي كامل طبعا غادي نجيبوه من لي دوني. قالك علاش بوركوا علاش عندنا ان اوغمونطاسيون ديال هاد لو نومبر دي كادر. La raison c'est que l'entreprise a décidé d'augmenter le nombre de postes de cadres car pour rester compétitive، يعني باش تبقى l'entreprise compétitive، يعني تبقى التنافسية ديال l'entreprise. أصلا les cadres هما l'emploi le plus important في l'entreprise. les cadres هما أهم وحدين يعني في اللي كيلعبوا الأدوار مهمة يعني في l'entreprise هما les cadres، يعني l'entreprise ضروري يعني تطلع le nombre ديالهم باش تبقى compétitive. L'entreprise a décidé d'apporter des améliorations à des produits existants et de fournir un effort supplémentaire dans l'innovation. Une entreprise fait des innovations, de produits nouveaux. Pour cela, elle aura besoin de créer de nouveaux services de recherche et développement. يعني créer l'entreprise محتاجة تكري واحد السيرفيس ديال la recherche et développement وتركروتي فيه دي كادر. طبعا نخدمو فيه لي كادر، حيت لي كادر هما اللي يكونوا مسؤولين على هاد السيرفيس ديال la recherche et développement. Elle a besoin donc plus de cadres، وهاد العدد ديال لو كادر اللي تزيدو هو 20، كان عندنا 40 ولينا في 60، يعني زادت 20 كادر. Question 8. Quel est le total prévu selon cette planification de sureffectifs dans 5 dans 5 ans يعني quelles sont les catégories d'emploi concernées par le sureffectif. Le sureffectif هو ملي كيكون عندنا واحد ليفيكتيف زايد في لونتربريز، واحد العدد ديال الناس اللي خدامين معنا في لونتربريز غير زايدين، يعني ما عندنا ما نعملو بيهم. هاد لو سوريفيكتيف هذا سو افيكتيف والسور افيكتيف هنا في هاد الطابلو كيفاش كنديرو نحسبوهم. هنا شوفو كيفاش كنديرو. اولا هنا البيزوان بريفيزيونيل ان بوست دون 5 ans، يعني عندنا من هنا 5 سنين خصو يكون عندنا 60 كادر ويكون عندنا 30 اجون دو ميتريز.
ويكون عندنا لي زوفريي كاليفيك وعندنا 200 و لي زوفريي نون كاليفيك عندنا 165 يعني في التوتال 455 بوست. l'évolution de l'effectif actuel dans 5 ans يعني من هنا 5 سنين هاد لي كادر غيوليو 39 و لي كادر غيوليو 39 لي زاجون دو ميتريز غيوليو 22 لي زوفريي كاليفي غيوليو 148 لي زوفريي نون كاليفي غيوليو 180 و التوتال ديالهم هو هذا. حنايا الكاتيجوري سور افكتيف باش نجبرو هاد لي سور افكتيف. لي سور افكتيف هي ملي كيكون العدد اللي عندنا هنايا العدد اللي عندنا من هنا 5 سنين كبر من العدد اللي عندنا دابا، وهاد الحالة هادي كاينة غير في هاد لي زوفريي نون كاليفي. عندنا واحد الفائض في لي زوفريي نون كاليفي، عندنا 15 اوفريي نون كاليفي غير زايدين، يعني هذا راه سور افكتيف يعني زايد على ليفيكتيف نورمال اللي خصو يكون. الوغ كنعملو هادي ناقص هادي باش كنجبرو هاد السور افكتيف اللي هو 15. هذه هي الكاتيجوري بوحدها اللي زادت هنايا نقصت كما كنشوفو هنا نقصت هنا نقصت وهنا تزاد هنا بوحدها اللي تزادو يعني هنايا اللي عندنا لي سور افكتيف. و لو سو افكتيف عندنا هنايا لو سو افكتيف هو العكس ديال لو سور افكتيف، يعني ان ديك عندنا واحد النقص في اليد العاملة 60 ولاو 39 يعني عندنا نقص 21 هنا عندنا نقص 8 وهنا عندنا النقص ديال 52 وهنا عندنا زيادة ديال 15 يعني هنا كنجمعو هنا التوتال كنجمعو هاد كل لين كنجمعوها صافي. هنايا باش غنجبرو هاد هنايا سور افكتيف موان سو افكتيف هنا كنديرو هادي ناقص هاد سور افكتيف ناقص سو افكتيف باش نجبرو عندنا واش عندنا ديفيسيت في الافكتيف ولا عندنا اكسيدون. عندنا ديفيسيت يعني ناقص 21 درنا ناقص هنايا ناقص 21 تجينا هنا تجينا ناقص 8 وهنا تجينا ناقص 52 حيت كنديرو دايما هاد الخانة ناقص هاد الخانة هنا تجينا 15 يعني هادو كاملين سو افكتيف وهذا بوحدو سور افكتيف وغنجمعوهم مع بعضهم يعطيونا ناقص 66 هادشي اللي كاين. la catégorie concernée par le sur-effectif هي les ouvriers non qualifiés يعني عندنا واحد الفائض في les ouvriers non qualifiés عندنا 15 ouvriers non qualifiés زايدين. question 9 quel est le total prévu dans cette planification de sur-effectif global dans 5 ans. le sous-effectif global هو 81 هو هنايا محسوب هو محسوب في هاد الطابلو 81. Les catégories concernées par le sous-effectif sont يعني شنو هما لي كاتيجوري اللي فيهم ان sous-effectif يعني هو اللي كنجبرو بالموا هما les ouvriers qualifiés ou les agents de maîtrise ou les cadres. Question 10 quel est le déficit global quel est le déficit global ou le sur-effectif global. Le déficit global كنديرو total de sur-effectif ناقص total de sous-effectif كيعطينا هي 66 يعني هي اللي حسبناها هنايا في هاد الطابلو هنا. بالنسبة للكيستيون 11 عندنا كالكولي لو ديفيسيت جلوبال دون اوتر مانيير يعني هاد الديفيسيت هاد 66 يعني اللي لقيناه هنايا في هاد الكيستيون 10 غنعاودو نحسبوها بطريقة أخرى. عندنا ليفوليسيون ديال ليفيكتيف اكتويل دون 5 عندنا 389 يعني من هنا ل5 عندنا 389 ديال ليفيكتيف. في البيزوان بريفيزيون ان بوست دون 5 عندنا 455 يعني غنكونو محتاجين 455 بوست اللي غنكونو محتاجين فيهم ولكن حنايا دابا يلاه عندنا 383 يعني كيفاش غنديرو نحسبو هاد الديفيسيت غنشدو هاد 455 غنقصو منها 383 غتعطينا 66 اللي هو لي ديفيسيت global دون 5 ans. Donner des exemples de décisions à entreprendre dans le futur pour ajuster cette planification dans le cas des ouvriers non qualifiés et des ouvriers qualifiés. يعني هنا غنعطيو des exemples de décisions يعني اقتراحات ديال قرارات اللي ديرو لونتربريز باش تاجوستي هاد الفرق اللي كاين في هاد لو سور افكتيف اللي كاين في لي زوفري كاليفي وهاد لو سو افكتيف اللي كاين في لي زوفري كاليفي. الوغ هنايا شنو نقدروا نديرو باش حنا عندنا هنايا سور افكتيف يعني عندنا 15 واحد زايد. الوغ شنو نقدروا نديرو لهم اما لو ليسونسيمون يعني نطردوهم ونعطيوهم دي انديمنيتي دو ليسونسيمون ديالهم يعني تعويضات على فقدان العمل على الطرد
ou augmenter le nombre de promotions أولا نديرولهم لا بروموسيون ونطلعوهم من des ouvriers non qualifiés des ouvriers qualifiés بذلك نكونو يعني تهنينا من هاد لو سور إفيكتيف. هادشي بالنسبة لي زوفريي نون كاليفي. بالنسبة لي زوفريي كاليفي العكس، عندنا ان سو إفيكتيف، يعني عندنا واحد النقص ديال 55 واحد. ألوغ منين نجيبو ديك 55 واحد؟ منين مثلا غنديرو هنايا البروموسيون ديال 15 واحد من لي زوفريي نون كاليفي غيوليو دي زوفريي نون كاليفي، يعني ميبقاش عندنا هاد السو إفيكتيف كامل. هادشي هذا غنقصو من 15% لي زدناه هنايا، يعني 15 واحد كانوا هنا ولاو هنا في لي زوفريي كاليفي. ألوغ غيوليو غير غينقص العدد ديال هاد لو سو إفيكتيف. ألوغ نقدرو نديرو حوايج أخرين بحال لومبوش دي زوفريي كاليفي au cours des 5 années à venir، يعني نغوكريتيو يعني نزيدو نوظفو d'autres ouvriers qualifiés. هادي أول حاجة. و augmenter le nombre de promotions d'ouvriers non qualifiés، أولا نزيدو نديرو دي بروموسيون دي زوفريي نون كاليفي ونرجعوهم دي زوفريي كاليفي باش نقصو من هاد لو سو إفيكتيف، ميبقاش عندنا ان سو إفيكتيف ولا واحد النقص في اليد العاملة. أولا on doit retarder les promotions des ouvriers qualifiés en agent de maîtrise، أولا منبقاوش نديرو لي بروموسيون ديال لي زوفريي كاليفي ونرجعوهم دي زاجون دو ميتريز باش ما يزيدش يكبر العدد ديال هاد لو سو إفيكتيف كتار. هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد التيتي هذا. نتمنى تكونوا بعدا فهمتوه، وشكرا على المتابعة.